السلام عليكم خواتاتي، نهاركم مبروك ان شاء الله ورمضان مبارك. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وصحة جديدة. انتم وليداتكم اللي عزيز عليكم يا رب العالمين. شنو نقول لكم البنات بعد غياب طويل، واش نقول لكم، هاد القناة نسيتها، هاد القناة عفتها نتاع بصح يا البنات، ما عرفت عين ضربتها، ما عرفت انا اللي وليت معكازه. المهم هاني وليت لكم والعودة احمد، قلت نشارك مع خواتاتي. صاي نعلو الشيطان، هاد القناة ماتت لي وراحت في 60 داهية. اجا رمضان تكاد يا كريمة، سيدنا رمضان جاي وما كاين غير الشهيوات اللي درتيه شاركيه مع احباباتك ومع خواتاتك. المهم نشكر كامل البنات اللي سقسوا عليا، نشكر كامل البنات اللي عيطوا لي ولي كريمة توحشناك، توحشنا الهضرة نتاعك. même نقول انا ما عندي وصفات حتى لتما، mais البنات سبحان الله يبغوني، نقول لهم الله يسهل عليكم الخير ويعطيكم ما تتمنوا ويعطيكم ما تمنيتوا، والله يفرحكم يخلي لكم اللي عزيز عليكم يا ربي. اليوم يا البنات هذا اول رمضان يا البنات، يعني اول رمضان نتصورت معكم هذا الفيديو، ولكن ما كتبش ربي صورته كاع، قلت نرميه نهار الاول باش نهار الزاوج راني ندير وصفه. انا المهم كيما نقولوا تخلبط لي كلش، صورته نهار الاول ما كتبش ربي ما حطيتهاش ال connexion. هيا قلت انا كملت، انا كيما نقولوا غسلت معيناتي تاع المغرب ونقيت كوزيتي، قلت نسالي على الفيديو مونطيته مع جيت هذا صليت شوية وقريت شوية قران 12 نتاع الليل، قلت هذا انا كيما نقولوا نمونطيه، هاي الساعة نرميه اليوتيوب. ساعات ما كتبش ربي ال connexion كملت صافي، ال connexion ما عمرتها نهار الاول، ما عمرتها الزوج، عمرتها حتى نهار الثالث، يعني راني نمونطي فيه، راني باغا نحطه لكم اليوم الرابع باذن الله الا كتب ربي. هذه يا خواتاتي هنا راني وجدت السليطه باذن الله، نشارك معكم كيف وجدت هاد السليطه. هذه غير البداية، شوفوا ما شاء الله هاد السلطة جات يا البنات بنينه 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 اكثر ما تصوروا، بنينه كيما نقولوا في الحطه نتاعها ما شاء الله، يعني مقبله تحطيها للضياف وانتي وجهك حمر. شوفي ما شاء الله السليطه جات والله الا تكلت، وانا من النوع اللي ما يكثرش، راكم تشوفوا ربع حبه تاع قرناح قدو مدو عصاتو فايدو، ما كانش التبذير، ما كانش الزيادة، كل حبتك ونوض تترك. شوفوا ما شاء الله كي جات هاد السليطه يا البنات، جات شهوة منها، جات شهوة، و surtout ديك الصوص اللي خدمتها ودرتها للقرناع وخليتها شربت يعني القرناع شرب ديك الصوص، ديك la sauce اللي درتها جات ما شاء الله. واش نقول لكم، رمضان يعني ماشي نتاع الشهيوات وتاع الماكلة، شهر رمضان تاع العبادة يا البنات. شهر رمضان يعني صلي وادعي وصومي، ماشي تاع وجدي وكولي، لا لا ما تضيعوش وقتكم غير في الكوزينة البنات. انا كيما انا نكذب عليكم نقول لكم وجد 4 وصفات ولا 5، جوج صويلحات حويجات نحطو فوق الطابله وفيها بركة، وبعض المرة والله ما تتكل. على علينا التبذير، وجدي وعمري الطابله، ربي ما يبغيش التبذير والحمد لله. هذه يا البنات هنا شا بغيت نوجد معكم، هنا بغيت نوجد معكم واحد كيما نقولوا واحد طويجين تاع زيتون بصوص بيضاء، يعني زيتون درته ب la sauce بيضاء، ماشي كيما نقولوا بمرقه حمراء، درته ب la sauce بيضاء جات ما شاء الله يا البنات. هنا درت حبيبه تاع بصل، قطعت ديك الحبة كبيرة تاع بصل قسمتها بالنص، ربيتها، درت نص هنا في الطويجين كما كنت تلاحظوا، ودرت عليه حبيبه زيتون. هادو حبيبه زيتون كنت دايرة عليهم الملح حامي، خليتهم تنقعوا في الملح حامي واحد نص ساعة تنحلوه الملح. هنا شا ضفت الكركم، شوية حرور، شوية سكينجبير ياك، وخليتهم على نار قليله يتقلوا. شوفوا هنا راني رحت ونسيت التليفون، رحت وخليت التليفون، مانيش عارفه شكون اللي طبطب عليا، خليت التليفون يصور، خليت الطاجين يتقلى مزيان ما تحركش، الحمد لله هي منقصه عليه النار. ايوا هذه هي البنات، تلهيت في الباب مع الجاره وخليت الطاجين يتقلى مزيان، قلت لكم منقص عليه النار. شهنا نديرو البنات، هنا وليت للطويجين تاعي من بعد ما تقلى لي مع البصله وسكينجبير وشوية حرور شوية كركم، ضفت عليه جوج مغرفات نتاع crème fraîche ياك البنات. من بعد هنا ضفت عليه واحد المغرف كبيرة تاع فرماج. هذه هي البنات. هنا نقص عليه النار ويخليه يتختخ، يعني الزيتون ما يديش طياب، تجي واحد المريقه ما شاء الله يا البنات بهذا الصوص. هنا من بعد ما طفيت، ما نقصت على الزيتون، خليتها يعقد. هذيك النص البصله اللي بقات ضفتها في مقيله ودرت الكفتة. الكفتة البنات واحد الحساب واحد 25 mille هكا كفته. هذه هي البنات. خليت البصيله، ضفت عليها الكفتة، ضفت شوية سكينجبير، شوية حرور. هذه يا خواتاتي. هنا راهي نحرك فيها مليح باش تنشف لي القن، كيما نقولوا الكفتة ما تديش بزاف طياب، بالخف الطيب. هنا من بعد ما طابت نديرها في طبسي تبرد. البنات راني هرست عليها البيض، والبيض وعند بالي راني نصور وراح لي المقطع l'essentiel. هنا ضفت عليها 5 حبات بيض ديك الكفتة، حتى درت 4 حبات عاد كاتب لي مانيش نصور. زدت عليها واحد المغرف كبيرة تاع معدنوس، هنا مقطعاتها، هنا طحنتها ودايرها في ال congélateur. وضفت عليه تاني البنات واحد 4 مغارف la chapelure، راه فات لي اللي قلت لكم راح لي ما عند بالي نصور وما تصورليش. ضفت معدنوس، ضفت 4 مغارف la chapelure يعني كسره مطحونه، وضفته في ال moule. ال moule راني داهنه le papier cuisson ودرته في كيما نقولوا باش ما يتلصقليش. هنا درت 4 حبات بيض، درت مغرف كبيرة تاع فرماج ومغرف كبيرة ونص نتاع الكريمة. هذه هي البنات، هذه باش نضيفها على الوجه نتاع الكفتة. هنا نخدم الصوص تاع اللي باش نضيفه للقرناع. هنا شوية زيت، شوية خل، شوية معدنوس، ونرابيت سنينه تاع الثوم. هنا نضيفه لهذا القرناع باش يشرب زين زين. هذا ضفته هنا في البقيل هكا مع الزوج، خليته العشية عمرت يشرب هاد لاصوص جي ما شاء الله يا البنات. القرناع يجي بنين بنين. ها هو هنا من بعد ما طاب عندي هذيك الكفتة. شوفوا البنات ضفت ديك الكريمة البيضاء اللي شفتوني ميكسيتها تاع البيض والفرماج والكريمه كي طحنتهم مليح مليح ضفتهم من الفوق هيا ودرتها طيب. سوا كي طيب الكفتة من تحت البنات، طيب الكفتة من تحت ياك، من بعد طفوا من تحت وضيفوا الكريمة من الفوق البنات وشعلوا عليها غير من الفوق. هنا البنات بغيت نوجد معكم الحشو اللي ضفته للقرناع. هنا من بعد القرناع ما شرب هذيك la sauce تشرب زين زين. هنا قطعت 2 حبات تاع بيض كنت مفيضاهم، ضفت ال maïs. شا البنات نضيف عليه تاني مغرف مايزينا، ها حنبوكو المايزينا. ضفت عليه مغرف مايونيز وقوطيطو نتاع زيت صفيتها من الزيت، وهذا هو الخليط. ونضيف ال maïs كما كنت تلاحظوا باش نعمرو هذاك القرناع. صدقوني يا البنات شوفوا السلطة تجي ما شاء الله. زوقوها بشوية زيتون تاع الكحل، زيتون تاع الكحل، زيتون الكحل، زيتون تاع الكحل. يا البنات تعرفوني بلي راني صايمه. زيتون تاع الكحل، ها هي الزيتون الكحل. هذه هي البنات. شوفوا ما شاء الله كي جا. هنا من بعد ما وجدت المغرب مازال ما لحقش البنات، وريتكم الكسرة كنت نحمص فيها باش نطحنها. هنا رحت نخدم نوجد هذا salade de fruits. كانوا عندي 2 حبات تاع banane وقبصه fraise، انا هنا راهي مغسوله ونقيه، قطعتهم وزيد نقطع عليهم هادو 2 تاع حبات تاع ال banane، ونضيف عليهم شوية اللي عصير تاع الليمون. هنا راني موجداتها هنا عندي في الفريجيدير واحد 2 مغارف، ونضيف عليه السكر على حساب الذوق كما تبغوا نتوما، ونزيد عليه المزهر البنات. المزهر يعطي هذه salade واحد salade de fruits يعطيها واحد ال goût spécial تجي ما شاء الله. هنا خليتها ها هي كما نقولوا السكر والمزهر. شوفوا ما شاء الله يطلق لها تطلق يجي فيها واحد sirop ما شاء الله. هنا راها جات سوا سوا يعني تاع 3 تاع الناس. هنا نخليهم هادو وجدتهم البنات للسحور. شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله هذاك الطبق اللي درته تاع الكفتة جا ما شاء الله يا البنات، مع الزيتون والسليطه ما شاء الله والبيض.